لك شي coin وتمزك لهاد القصة حيت غتفيدك واحد النهار. هذا واحد خونا عنده جوج بنات، وحده زوجها لواحد الفلاح والثانية زوجها لواحد عنده محل ديال الفخار. واحد النهار مشى يزورهم، مشى عند الاولى اللي هي مرات الفلاح واستقبلته بتوحشتك ابا. ملي سولها على الحال والاحوال قالت ليه الحمد لله، راجلي راه شرا شي زريعه وزرعها في الارض، الا جات الشتاء راه حنا بخير، وإلا ما جاتش راك عارفه الوالد. خلاها ومشى لبنته الثانية اللي هي مرات مول الفخار، حتى هي استقبلته بتوحشتك الوالد. سولها على الحال والاحوال قالت ليه الحمد لله الوالد، راجلي راه جاب واحد الطين من السوق وصاوب به واحد العجينة كبيرة ديال الفخار ودارهم ينشفوا، الا بقات الشميسه راه داكشي اللي غينشف ونكونوا بخير، اما الا جات الشتا راك عارفه الوالد كامل غيذوب ويمشي لينا راس المال. هنا الراجل غيهز راسو ويرجع لدارو. ملي سولاتو مراتو على بناتها كيف راهم بجوج، قال لها الا جات الشتا حمد الله، والا ما جات الشتا حمد الله، الحمد لله على كل حال. هذا هو حال الدنيا، اللي مناسبك يقدر ما يناسبش غيرك، واللي مناسب غيرك يقدر ما يناسبكش. والسموحات على هاد الدقيقة اللي ضيعت لك.